أعزائي المشاهدين، وردنا هذا النبأ الآن. غرق سفينة تركية كانت تقل مهاجرين غير شرعيين بعد أن أبحرت من ميناء مرسين التركي متجهة إلى اليونان، وغالبيتهم من الجنسية. أنا خطيبة آدم محمود، هو طلع بالبحر عن طريقكم. بدي أتأكد إذا الباخرة اللي عم بيقولوا غرقت هي نفسها اللي هو كان عليها. صح. متأكد؟